السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين صحيحين؟ كنبغي من الله البي ديالكم بالصحة والسلامة يا ربي وطولة العمر رزيق يا ربي. اليوم بغينا نشارك معكم عجينه المسمن. المسمن كيعجبني انا بعدا، هو المفضل عندي، فيه ما كيشرب لا زيت لا والو، زوين بحال هو بحال المخمار. المسمن كيطيب في الزيت وكطيبيه مخمار بحال. درت شوية الفورص، شوية الفورص رطب وشوية القمح، القمح حتى هو داك الرطب. وغندير شوية الخميره، ندير هاد الخميره حبيبات، ما عندناش اخرى ما لقيناش في الحانوت. وغندير هاد بحال درت جوج معالق، نزيد واحد شوية ما ربما ما تخمرش ليا. غادي ندير الملحة، شوية ديال الملحة، غادي ندير السنيده. المهم ما بغيتش نشارك معكم المسمن ديالي على الطريقة ديالي وصافي. كلشي الناس كيعرفوا يعجنوا ويعرفوا يطيبوا تبارك الله، المغربيين وكلشي معروف بالطياب والعجينه وكلشي الحمد لله. بغينا نشارك معكم الطريقة ديالنا. ايوا اختي الا شتي هاد ال like ديري واحد ال commentaire واحد ال like، الله يجازيك بخير. تعاوني معنا في الفيديو، تفرجوا فيه، خلي فيديو واخا ما يعجبكمش خليه يدوز. ايوا حنا قادين الماء، بردناه شوية. هي الخميره، الملحة، السنيده. والمهم مسمن عادي وصافي، ماشي مسمن هذا مسمن خامر، هذا كنقول ليه حنا بحال بوخمير، بحال انا كنقول ليه مسمن بوخمير. كاين اللي كيقول البطبوط، كل واش كيقول كله الطريقة ديالي. وغادي نشارك معكم العجينة يا خوتي المشاهدين، تفرجوا فيا تانا، تابعوني تانا، علاش لا تعاونوا مع خدكم. كنعجن بيدي باش تانا يطلعوا لي الفيديوهات ديالي. نشريت انا ماكينة ديال العجينة. ايوا نشارك معكم نقول لكم هانتوما خوتي المشاهدين، تانا راه شريت ماكينة ديال العجينة لا تعجن ليا. نتمنى من الله يعجبكم الفيديوهات ديالي، يعجبوكم وما تملوش من تعاونوا مع ختكم. دريوش على قد الحال. ايوا خليكم معنا تنجمعوا العجينة ان شاء الله، ونبغيو نقرصو هذيك الساعة ونشارك معاكم تاني. ها هي العجينة بعد ما عجنتها شركتها معاكم قبيلة. ها هي بعد ما خمرت درت لها هاد البلاستيكه ديال الميكا، درت لها واحد شوية الزيت باش ما تلصقش في الميكا. غنقرصها هنايا هكا، خمرت مزيان. وغندير الكريصه ديال القمح، القمح spécial. قبيلة درتها القمح الاخر العادي، ودرك غندير spécial باش كيجي زوين في الكريصه ديالو. ندير هكا فوق الطبلة، غادي نقرصها، نخرج من هذا الهواء بحال هكا. شتي كتجي العجينة فاش تجي على مزيانه معجونه مزيان. انا كنعجن هنا، ما كنقدش نعجن فوق ال potager مع عالي عليا، كتجينيش العجينة مزيانه، ما كتدلكش ليا العجينة. هنا كن forcer عليها، كنخدمها هنا لتحت، هي لتحت ال potager عالي شوية، ما كتخدمش ليا العجينة مزيان. ايوا هاد الشيء اللي كاين بسيط كنشاركوه معاكم، نشاركو معاكم حياتنا اللي كنديروها، كنشاركو معاكم هذاك السكراب ان شاء الله غنديروه، نديروه في الدار ولا نخرجوا برا ولا شما كتير. طيبوا النص مخميره، النص نطيبوه بالزيت، كيجي زوين، يجي رطب، كيشبع، ما كيضر والو. ايوا خليكم معنا تنصايبهم كويرات ونرجعوا لكم نوريكم التقراص. هانتوما بعد ما درت الكويرات انا كندير فيهم الدقيق. هانتوما تبارك الله العجينة فش على مزيانات، هذا غير غادي يخمر في البلاصة. ايوا كما كتشوفوا انا شحال عطاتني ديال المخميرات، خيميرات. كندور فيهم هنا. انا جالسة فوق الكرسي، ضرني الظهر ما فيا ما يبقى واقف. انا نجلس نصايب نمشي. تبارك الله العجينة رطبه تبارك الله، دلكتها مزيان. ايوا كما كتشوفوا كنديرهم بهاد الطريقة بحال هكا، هاد الكراس بحال هكا، دغيا ما كيقصاحو ما والو، دغيا كاين اللي كيمرمد العجينة ما كتدخلش، كيدخل فيها الدقيق كتعصر بحال هاد الشكل. صافي بحال ما هكا، صافي غنزيد نكرص فيه ونخليه تيخمر ثاني شوية، ماشي بزاف، عا شوية تم جاي في الخموريه. صافي ونطيب. المشاهدين بعد ما خمر المخميره راه سخنت المقله، ها هي سخنتها، درتها في الفرن الصغير باش غيسربيني. ايوا غنشاركو معكم الخميرات تشوفوا كي غادي يجيو هما بعد ما خمروا. ما خليهمش يتفوتوا الخميره باش يجيو زوين، يجي منفوخ. ايوا نتمنى من الله يجي زوين، يجي مفشفش من الداخل. ايوا اللي كاينه نشاركوه معاكم، نشاركو معاكم العجينة، نشاركو معاكم الطياب. ايوا نشاركو معاكم حتى كسكروت حتى هو من نعمر كويس بالاتاي ان شاء الله. بحال والو غنخرجوكم معانا الا سهل الله. والنص غنديرو، النص غنطيبو بحال ما هكايا ناشف، النص غادي نديرو في الزيت، كيجي حتى في الزيت كيجي زوين. تقسميه ديريه مربعات وديريه حتى هو كيجي فن. ايوا خليكم معنا تنطيبو طيبوا المخميره نشوفوها كي غتجي. بعد ما طيبت المخمير هذا غادي ندير لهم هكا مربعات ولا مثلثات بحال ما هكايا، وغادي نديرهم في الزيت. ها هو الزيت سخناه، ندير نص كل نص، اللي بغى شي حاجة ياكل، كيجي زوين بحال ما احسن من المخمير هذا، كيجي حلو يجي بنين. باقي الزيت كاع ما سخنات مزيان درت فيها، المهم ماشي مشكل. نجهز على البوطه دغيا يطيب. وها المخمرات اللي هي صوري المخمار اللي طيبت، كملت الطياب وغنطيب فيها العجينة وحده. عجينه وحده نديرو منها مسمن طيب في الزيت، وندير منها المخمار، خرجوا منها جوج شكال جوج شكال ولا جوج انواع. ها هو الزيت يلا بدا يسخن، انا زربت عليه دغيا رميت فيه بارد. ايوا هادشي اللي عطا الله حنا كنشاركوه معاكم بسيط على قد الحال، ما لقينا ما يدار، قلنا الخبز واتيكم نهار اللهم الواحد يبدل شوية. كرواسه ديال ال pâtisserie حتى هي ما كتشبعش وما كتعمرش، اللهم بحال هادشي كيما هكايا ديري المخمار، ديري مسمن طايب في الزيت حسن. ايوا ها هما كيطيبوا، باقي الزيت ما سخنش مزيان، ما راه غير كيطيبوا وكيتنفخوا. هذا انا بعدا كيجيني حسن انا من المخمار، ما كيشربش الزيت. ايوا مرة الواحد ينوع. ها انتم بعد ما تحمر انا غنحيده. هذا دغيا يطيب، ساهل في الطياب ديالو. انا فرشت هنايا في هاد البلاطو، فرشت هاد القوايعطه باش يشربوا الزيت. شتي هانتو كيطيب زوين، هذا كيطيب زوين وما كيشربش لا زيت لا والو، حيت مع خامر ما كيشربش الزيت. راه فاين شاركت معاكم عام الاول ملي كنت في البلاد، هذاك بغيت ثاني هاد الوقيته ثاني درت ثاني بغيت نشارك معاك. ايوا خليكم مع ديالي. ها انا شتي ها هو كيطيب دقايق. اختي ثاني جات عندي بان نخرج انا وياها. المهم انا كنرمي هنايا. ها هو شتي ملي سخن الزيت دغيا كيطيب. صافي كنقرصو بحال ما هكا وكنقطعو بحال هكا، نقطعو مثلثات بحال هكا، كيجي زوين. ها هو كنطيب هادشي كيجي مقرمش، يجي زوين. ها هو على هاد الشكل. واحد الكويس ديال الاتاي سخون بالنعناع فليا، يا شربوا ليا مع راسكم. المشاهدين، حنايا خرجنا هنايا، خرجنا برا نديرو كسكروط، خرجناكم معنا تشوفوا الاجواء. ها هو البراد مشحر مصايب على حق وطريق جنا من الدار مصايب. ها المخمار اللي شركت معاكم، ها خو المخمار طيبته بالزيت، كيكة الزيت والعسل اللي عطا الله. وهذا وها هي البوطه كنسخنوا على جناها صغيرة، كنسخنوا على اتاي مسوس، اتاي حلو. ايوا ها انتم يا خويتي، مرحبا بكم، اجيو شربوا معنا اتاي في اكادير. ايه شوفوا ها انتم تبارك الله مسمن، ها هو كيجا، ها انتم هما فاش الزينات، شوفوا تبارك الله كمخرج. ها المخمار حتى هو واخا ما تنفخش، المهم ها المخمار حتى هو واخا ما تنفخش، المهم مزيان. ها انت حتى هو زوين تبارك الله، كاع ما مدقص ما والو. انا قلت لي وخيركم في ديوركم اخوتي المشاهدين. حنا بغينا نشاركوا معكم مني خرجنا وخرجنا معنا هادشي، بغينا نخرج لكم معنا وتشوفوا كل واحد خيره في داره وشهيناكم. ها هي كيكة حتى هي على مزيناتها تبارك الله، فاشه شوف على مزيناتها. ايوا نتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم وديروا واحد ال like، بارطاجيو القناة وتشجعوا اختكم. راني باقا كنحشم وباقا ما كنعرفش مزاعمش مزيان نهضر. ايوا نتمنى من الله ما تملوش مني وتعاونوا مع اختكم وديروا واحد like وتبارطاجيو القناة وتعاونوا معايا، الله يجازيكم بالخير. و bye bye و bye bye.